مسجل الهدف هدف وفاق سطيف في اللحظات الأخيرة، ويتلقى الإشادة من والي ولاية سطيف وقال بجد الموجود على يمين وزير الشباب والرياضة الهادي ولد علي. إذن الكأس الخامسة والعشرين لفريق وفاق سطيف في 11 منافسة، فيه 7 بطولات، فيه 8 كؤوس، فيه رابطة أبطال إفريقيا، فيه الكأس الأفرو آسيوية، الكأس السوبر الإفريقية. عبد الملك الزياي يبقى هداف الفريق، الهداف التاريخي لفريق وفاق سطيف، هو أيضا المنتجي بهذا التتويج وبهذه الكأس التي كانت تنقص إدارة فريق وفاق سطيف وفريق وفاق سطيف. عبد الملك الزياي في قمة السعادة كما نشاهد من هناك اللاعب السابق لفريق وفاق سطيف فريد الطويل أيضا توج مع الوفاق أيضا بألقاب كثيرة. ربما الوفاة لإخوان الوفاق خلات فريد الطويل يكون حاضر هنا في ملعب الشهيد حملاوي بقسنطينة. عبد الملك الزياي المنتجي بهذه الميدالية وبهذه الكأس، تلقى التهاني من وزير الثقافة عز الدين ميهوبي وأيضا من وزير الإشغال العمومية عبد القادر الوعلي، جمال بن عمري، أكبر ربما المنتجين بهذا، خاصة وقد ارتكب خطأ فني كبير جدا هو تسبب في حصول فريق مولودية بجاي على ضربة جزاء، هو منتجي بتضييع في تضييع ضربة الجزاء وفي فوز فريقه حتى لا يقال بأنه خسارة. المخضرم صاحب الألقاب الكثيرة 13 لقب مع الوفاق، بالإضافة إلى لقبين خارج الوطن في المملكة العربية السعودية، رصيد كبير لهذا اللاعب مع فريق كبير فريق الوفاق. نعم الحمد لله ربي وفقنا اليوم في الفينال هذه ونقدر نعرفها بقلعة الكؤوس كنت شاهدت لها كاع جمهور الصيف وجمهور الصيف. بدون شك الفرحة ستكون كبيرة اليوم بعين الفوارة، ستكون الليلة بيضاء بعين الفوارة كما عودنا أصحاب الوفاق في كل تتويج تقديم الكأس لعناصر الوفاق وبالعميري في قمة السعادة، لأنهم منحني الوفاق كأس كان يحلم بها الجميع، كان تنقص خزائن الوفاق كأس الممتازة. دور ماتش تومي كويكيبي في ماتش دور الماتش ما كانش سهل علينا ولا الموت، الحمد لله يا ربي وفقنا ما لقيناش دينا لا فيكتوار والحمد لله. الوفاق الان راح يجد الامام، ربما هذا الفوز راح تخرجوا من فتره الفراغ اللي تمروا بها، هذا راح يعطيكم نفس جديد. بيان سور سيتي بروميير كليب تاعك في لا سيزون، ان شاء الله تكون هذه الانطلاقه تاعنا وان شاء الله ما نحبسوش ونزيدوا ميو كو سا. نتمنى التوفيق، شكرا. إذن بعد مولودية الجزائر واتحاد العاصمة وفاق سطيف يتوج هذه الأمسية هنا بقسنطينة بملعب الشهيد حملاوي بالكأس الممتازة. كأس كانت تنقص وفاق سطيف. طبعا الكل ينتظر هذه الكأس من أنصار فريق وفاق سطيف، ستسلم تشك على الطريقة العالمية فرحة أماضة والمنغاشي وداغولو من أفريقيا الوسطى مع فريق وفاق سطيف. ستبقى بدون شك هذه الكأس وهذه الميدالية خالدة في مسيرة هذين اللاعبين الإفريقيين. يتلقيان أيضا التهنئة من الكاتب العام للفريق. الجزائرية تسلم الميدالية في انتظار تسليم الكأس في هذه الأجواء الرائعة هنا بملعب الشهيد حملاوي. حتى أنصار وفاق سطيف متواجدين بالملعب ما زالوا ينتظرون تسليم هذه الكأس، ولا واحد غادر الملعب طبعا
ينتظرون الدورة الشرفية والاحتفال وحمل شيء طبيعي ان تكون الفرحه كبيره خاصه خلال هذه الفتره. يعني كان نعم خلينا ناخذ انطباع منهم اللي عنده اكبر القاب مع الوفاق، اللقب يضاف وش الخصوصيه تاع اللقب هذا؟ بسم الله الرحمن الرحيم. مش غنقول لك الحمد لله يعني نشكروا هذا من فضل ربي سبحانه. يعني ربي ماركيتو ما راه في موتي الحمد لله. يعني نقدر نقول كنت حبستيه حضرنا وهذا اللقب 25 يعني حبينا احنا كلاعبين لاعبين حبينا نديوه باش الانصار ياسين لحظه فقط. في هذه الاونه تسلم الكاس، في هذه الاونه تسلم الكاس لعناصر الوفاق في الكاس الممتازه. اذا في هذه اللحظه تسلم من قبل محمد روراوه رئيس الاتحاديه الجزائريه لكره القدم، تسلم للقائد خديريه سفيان قائد الفريق، وفرحه عناصر وفاق سطيف بهذه الكاس الممتازه، وايضا رئيس وفاق سطيف المنتجي بهذه الكاس التي ستنقل الى مدينه سطيف، الى مدينه عين الفواره، لتضاف الى الكؤوس الاخرى، الكؤوس الكثيره، الى خزائن الوفاق.